طريقتي في الزبادي يا بنات اللي معتمداها بقالي سنين. شيفات كبيرة قوي أخدوا الطريقة بتاعتي بالظبط وعملوها. بس دي حاجة ما تزعلنيش على فكرة، ده أنا بتبسط جدا، دي حاجة تبسطني لأنهم بيتعلموا مني وبيعملوا بنفس طريقتي. بص يا ستي بقى، شوية زبادي، إنما إيه، جبت لهم بقى طواجن جديدة وكوبايات جديدة، وقلت ابتدي بقى رمضان بحاجات جديدة حلوة كده، واستفتحتهم استفتحتهم بالزبادي. بصي الزبادي وجماله في منتهى الجمال، شايفة كريمي وقشطة قشطة، رغم ان انا غالية اللبن ده قبلها بليلة وحطاه في التلاجة، وعامل لي قرص قشطة قد كده واخدته عشان هحتاجه في رز معمر هعمله. بص يا ستي بقى، طريقة بسيطة وسهلة جدا جدا جدا. علبة زبادي كبيرة وتجيب 2 كيلو لبن، اغليهم، ممكن تعمليهم بالوش بتاعهم عادي جدا، او ممكن تعملي زيي وتسيبيهم لتاني يوم وتاخدي القشطة وتعملي اللبن. 2 كيلو لبن يدوب دافيين، يدوب دافيين، واضربي شوية منهم كده نص الكمية مع علبة الزبادي الكبيرة، ومعاهم بتاع معلقة ونص سكر عشان ننشط الخميرة. بصي ضربناهم، بصي الرغاوي اللي انت شايفاها الفوم ده هو ده قشطة تاني. المهم ان انت تشوفي مكان كويس بيبيع لبن جاموسي حلو ويكون دسم كده وحلو، هيعمل لك احلى زبادي. انت عارفه علبه الزبادي بكام؟ ده غالي جدا جدا، اما تعمليه في البيت انضف واوفر واحلى بكتير قوي قوي فعلا. يبقى انا حطيت علبه زبادي من الكبيره على الاتنين كيلو لبن، ضربت نص الكميه اللبن بالزبادي، وبعدين لخبطتهم في الاخر كلهم مع بعض وضربتهم بالمضرب كده كله مع بعض، خلطنا الخليط كده زي بعض. وجبت الطواجن دي عجبتني قوي، رحت جايبه منهم 2. وكوبايات برضو حلوه قوي، جبت طقمين كوبايات عشان رمضان، ما لازم يجي رمضان بقى واجيب حاجه جديده وحلوه كده. بس رصي الكوبايات بتاعتك كده في صينيه، واملي بقى الكوبايات. ال2 كيلو عملوا لي 12 كوبايه. على فكره الكوبايه دي حلوه وكبيره، يعني مش صغيره، كبيره. والطاجنين اللي انتوا شايفينهم دول، بس كده. والفرن كنت مولعاه بقى، تولعيه بتاع ربع ساعة أو تلت ساعة لحد ما يسخن. يعني مش تولعيه مثلا 5 دقايق، لا، خدي بالك ان احنا في الشتاء والدنيا ساقعة قوي. تولعيه ربع ساعة أو تلت ساعة يسخن كويس، وروحي طافية ودخلي الصينية في الفرن. بس قبل ما تدخليها سخني مية وحطي في الصينية مية، ولا تغطيه ولا اي حاجه. رصي بقى في الفرن الصينيه كده بالميه بالكوبايات الزبادي من بالليل. يعني انا عملتهم امتى؟ تقريبا 1 2 بالليل كده، 2 بالليل. صحيت الصبح الساعه 10، هتبصي بقى هتشوفي المنظر عامل ازاي، تحفه. بتاكلي كوبايات قشطه قشطه. بصي عمل قشطه فعلا، وعمل وش جميل ازاي. بصي الحلاوة، ولا نقطة مية ولا سرد مية ولا الكوباية عبت مية من تحت كده، ولا الهوا، زي الفل فل. بصي الجمال، جميل جدا جدا جدا. لازم تجربي الطريقة وهتدعي لي فعلا. بسم الله ما شاء الله، طلع حلو قوي. وكل سنة وانتوا طيبين، وربنا ما يقطع لنا عادة ابدا، لنا ولا انتوا. ودايما تعملوا الزبادي بطريقتي. الطريقة دي سهلة جدا وبسيطة جدا، وكل البنات هتعرف تعمله. ولو جربتيه مرة مش هتشتريه من بره تاني ابدا ابدا. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. شايفة جالس وحلو ازاي وماسك نفسه ازاي.